الحبايب مساء الخير. كنت محتار زي ناس كتير هطلع زكاة الفطر حبوب ولا فلوس، لحد لما خلاص قررت ان انا هطلعها حبوب زي ما كل الناس بتقول. الا ان حصل موقف غريب ومش مترتب له، هحكي لكم عليه وانتم احكموا. انا حددت الشخص اللي هطلع له زكاة الفطر، شخص انا اعرفه، اب يعول 4 اطفال، حارس جراج بسيط محتاج، اعرفه من 7 سنين. وقلت هروح اي سوبر ماركت هجيب شويه حبوب بقى، يعني شكرتين مثلا رز، شويه يعني كام كيلو فاصوليا اللي هو القيمه يعني، وهدهم له كزكاه فطر وما قلتلوش. فبالصدفه قابلته امبارح وانا راجع بالليل، فقابلته فبهزر معاه، وليكن هو اسمه سيد. فيا سيد ازيك عامل ايه؟ هتعمل بقى كحك العيد في البيت زينا احنا فلاحين بنعمله في البيت، ولا هتشتريه جاهز بقى زي بتوع البندر؟ بهزر معاه. فضحك يعني ضحكه خجوله وقال لي كحك العيد ايه يا استاذ خالد؟ والله ما بفكر فيه. فقلت له في ايه يا سيد مالك؟ انت ما بتحبش الكحك يعني؟ قال لي لا والله. قلت له طب ايه يعني، في مشكله يعني؟ طيب البيت ما فيهوش اكل. وهو يعني اوقات لما يعني اوقات يعني هو خجول، بس اوقات بيفك معايا. فقال لي لا والله الحمد لله مستور، اهل الخير كتير قبل رمضان جابوا لي كام كرتونه والحمد لله كانوا كويسين، فلا خالص. فبعد الحاح فقال لي والله ما جبت كسوه العيد لاولادي لحد دلوقتي. اطفاله، هو عنده 4 بنات وولد، 3 بنات وولد، 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين تقريبا، يعني اكبر حد عنده بنته 10 سنين. انا وقفت ساعتها واتمسمرت، وانا عارف يعني ايه كسرة اب قدام اطفاله وهم كل يوم بيقولوا له عايزين لبس العيد وهو ما معهوش يجيب، وعارف يعني ايه كسرة قلب طفل يوم العيد وهو مش لابس هدوم جديدة وسط اصحابه وسط جيرانه، وهو شايف الاطفال في الشارع لابسين جديد، خاصة اطفال الناس اللي على قد حالها، اللي هي بتستنى اليوم ده كل سنة، اليوم عيد الصغير بالتحديد كل سنة عشان تشتري هدوم جديدة وتلبسها في العيد. لأن يعني ممكن يكونوا بيجيبوا في السنة بس هو طقم، ويمكن حتى هو ما عندوش يعني الطقم اللي نص نص اللي هو ممكن يسلك ويمشي الدنيا. أنا قررت في نفس اللحظة وأنا واقف معاه، يعني سرحت 10 ثواني، قلت لا أنا هديله حالا دلوقتي زكاة الفطر فلوس. طلعت يعني قيمتها واللي ربنا قدرنا عليه حطيتها عليه، تمام. قلت له خد يا سيد. فيعني هو ما كانش لا يا استاذ، المهم اديته. انا عارف ممكن اللي انا اديته له ده ما يجيبش مثلا، يجيب طقم مثلا، يجيب طقمين مثلا، تمام، لكن مش هيكسي ولاده. وانا ربنا سبحانه وتعالى اعلم بظروف كل واحد، يعني دي امكانياتي دلوقتي ان انا اعمل كده. وانا ساعتها قلت يا رب، انا ما اعرفش انت هتتقبلها مني ولا لا، وما اعرفش ان هي هتجزئ عني وعن اهل بيتي ولا لا، ولكن والله العظيم ربنا يعلم انا نيتي كانت ايه، وغيرت النية في نفس اللحظة عشان الموقف ده. انا ناوي قبل ما اقابله ان انا هروح واديله حبوب، اشتري حبوب من السوبر ماركت واديها له، ولكن الموقف ده خلاني قلت طب ما هو قال ان انا عندي اكل في البيت. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك يعني اغنوهم عن السؤال في هذا اليوم اللي هو يوم العيد، فانتوا طلعوا لهم حبوب عشان يبقوا عندهم اكل وشرب. هو الراجل عنده اكل وشرب لكن ما عندوش كسوة ولاده ولا عارف. والرسول صلى الله عليه وسلم قال، انا ده كله بقوله لنفسي والله، وانا بعد ما سبته وانا ماشي يعني بوصل لحد البيت 5 دقائق كده مثلا، هل انتم اعلم بشؤون دنياكم؟ طيب احنا ليه بنضيقها قوي على نفسنا؟ ليه بنحكمها قوي؟ يعني ما اعرفش. المهم لحد دلوقتي والموضوع شاغلني قبل ما اعمل الفيديو ده بدقيقتين والله العظيم، فانا جبت الكاميرا وقلت انا هقول، يمكن حد يقول لي، يمكن حد، انا لا انا مفتي ولا انا راجل يعني رجل دين ولا الكلام ده كله، يمكن حد يقول لي هل دي تجزئ ولا ما تجزئش؟ هل ربنا هيتقبلها مني ولا لا؟ انا يمكن قدامي فرصه النهارده وبكره، لو حد مثلا خلاص يعني قال ما لا تجزئ، هنزل واجيب تاني حبوب واطلعها عني وعن اهلي. ربنا يكفيكم شر الحوجه، وربنا يكفيكم شر الضيقه، وربنا يفرجها على سيد واللي زيه. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد. شكرا جزيلا.